البنت دي بتجمع كل الخدامين عشان تعرف جوزها بيخونها مع مين فيهم، عشان لقت هدوم واحده في اوضتهم. فبيدخل جوزها بيستغرب من اللي هي عاملاه وبيقول لها في ايه، وبتقول له كنت بديهم تعليمات جديده عشان البيت وسخ. وبعد شويه وهو في الاوضه بتدخل خدامه بتقول له كنا هنتكشف، وبتقول له بس انا مستغربه عشان الهدوم دي مش بتاعتي. فالباب بيخبط وبتستخبى بسرعه عشان تحسب ان دي مراته، وبتطلع برضه ان دي خدامه تانيه، وبتقول له مراتك كانت هتقفشني. وبتقوم وهي مستغربه والخدامه التانيه بتستغرب انه برضه بيحب الخدامه التانيه، والاثنين بيستغربوا لما بيشوفوا بعض. وبيضحك عليهم وبيقول لهم انا بحبكم انتوا الاثنين، وبقول لهم كمان ما تقلقوش انا ابعد الشك ده عنكم. وبيندع على الخدامه الثالثه، واول ما بتيجي بيقرب منها وبيحط حته هدوم في هدومها، فبيزعق بقى وبيقول انا بحب مراتي. وبتدخل مراته وبتقول في ايه، وبقول انا كل ده ومش عايز اقول لك، بس هي دايما عايزاني ودايما بتقرب مني، بس انا عشان بحبك مش راضي. فبتصدق كلامها وتطرد الخدامه، والخدامه دي بتزعل عشان بيتبلى عليها. بعد كده وهي ماشيه بيقول لها معلش بس انت كنت الضحيه. فبتقرب منه وبتقول انا فعلا بحبك انت وانت ما كدبتش. فبقول لها ماشي نتقابل النهارده في المطعم، امشي بقى عشان مراتي ما تاخدش بالها. فبتدخل مراته بتطلع كانت سامعه كل حاجه، وبتقول له انا هرفع عليك قضيه خلع وانت مطرود من بيتي وشركتي يا كلب.